السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ أنا إياس طاهر، رح أكون معكم بسلسلة تصميم استبيانات XLS 4. رح نبلش اليوم بالدرس الأول من سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية XLS 4. رح ناخد بهالدرس ما هو ال XLS Form، نتعرف على موقع الكوبو تول بوكس. ما هو ال XLS Form؟ هو نموذج يتم إنشاؤه باستخدام برنامج الإكسل، وله بنية معينة وخواص معينة. يتم إنشاء نماذج عبر متغيرات بتنسيق واضح يفهمها منصات جمع البيانات التي تدعم النماذج من الشكل XLS. هناك الكثير من منصات جمع البيانات التي تدعم ال XLS Form، لكن أشهرها استخداما هو الكوبو تول بوكس، وهو مشروع تم إطلاقه من مبادرة جامعة هارفارد الإنسانية بالتعاون مع الأورتشا والIRC لجمع البيانات عند حدوث كارثة أو نزاعات بشكل سريع وسهل وموثوق. ما هو الموقع الكوبو تول بوكس؟ تستخدم هذه الأداة في جمع البيانات في الميدان أثناء الكوارث والنزاعات لتحقيق استجابة أسرع وأفضل وأكثر دقة. قبل البدء في تعلم إنشاء نماذج ال XLS يجب أن نملك حساب على منصة الكوبو تول بوكس لرفع النماذج وتعبئته من خلال المتصفح أو من خلال تطبيق الكوبو كوليكت على الأندرويد، إذ لا يوجد تطبيق الكوبو كوليكت على منصة iOS. نقوم بالبحث على موقع الكوبو تول بوكس. ندخل إلى الموقع، ننزل شوي لتحت، نضغط على Create an Account. هون ندخل معلوماتنا الشخصية مثل الاسم، اسم المنظمة، اليوزر نيم، اسم المستخدم، الإيميل، السيكتور، القطاع، والدولة، والجنس. هون ندخل كلمة السر، هون نعيد كلمة السر، نقوس Create Account. بعد الضغط على Create Account راح تظهر عنا هالشاشة الأساسية. اللي بيهمنا أكتر شي هون هو هذا الزر Projects. نضغط على Projects. هون راح تظهر لنا كل الاستبيانات اللي احنا رفعناهن على حسابنا. أنا قمت مسبقا برفع عدد كبير من الاستبيانات على حسابي، أما أنتو فالحساب بعد جديد ما راح تلاقوا شي. اللي بيهمنا أكتر شي هون هو هاد Upload your XLS form here directly. هاد لنقدر نرفع استبيانات ال XLS form اللي نحنا مصممنا على الإكسل. بعد ما نصممهن نرفعهم على حسابنا على الكوبو نقدر نشاركه مع الناس ويجونا ردود. وصلنا لنهاية الدرس الأول اللي أخذنا فيه ما هو ال XLS Form، وتعرفنا على موقع الكوبو تول بوكس وأنشأنا حساب على الموقع. رح ناخد بالدرس الثاني من سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية XLS Form الشكل الأساسي. يتكون الشكل الأساسي للنموذج من ملف إكسل يحتوي على 3 ورقات عمل اللي هي السورفي، التشويسز، السيتينج. السورفي وهي تعطي الشكل العام للنموذج، حيث تحتوي على كافة الأسئلة والمعلومات حول كيفية ظهورها في النموذج، حيث كل صف يمثل سؤال. أما الأعمدة فهي تمثل المزايا التي يمكن إضافتها للنموذج لتحسين ظهور الأسئلة. تحتوي السورفي على 3 أعمدة إلزامية، وهي النيم، التايب، ليبل. النيم وهو الاسم البرمجي للسؤال، يجب أن يكون فريد أي غير مكرر ولا يحتوي فراغات أو أي رمز سوى الأندرسكور. التايب يحدد نوع الإدخال، سيتم مناقشة جميع أنواع الإدخالات في الدروس التالية. أما في عمود الليبل وهو العمود الذي يحتوي نص السؤال،
فتحنا برنامج الإكسل. إن الشكل الأساسي يتكون من 3 ورقات عمل. الورقة الأولى نسميها السيرفي، الثانية نسميها choices، الثالثة نسميها settings. إن بالسيرفي تتكون من 3 أعمدة إلزامية. العمود الأول نسميه name، العمود الثاني نسميه type، العمود الثالث نسميه label. بعمود الليبل بنكتب نص السؤال، بعمود التايب نحدد نوع الإدخال، بعمود النيم نعمل اسم برمجي للسؤال. راح تتوضح الفكرة معكم بالدروس المقبلة. شيت التشويس. في هذه الورقة يتم وضع أجوبة الأسئلة ذو الخيارات المتعددة. تعتبر الأجوبة التي لها نفس اسم القائمة list name كمجموعة واحدة تظهر معا، حيث كل صف يعتبر إجابة من متعدد. تحتوي شيت التشويسز على 3 أعمدة إلزامية، وهي النيم، ليست نيم، والليبل. الليست نيم لتجميع الإجابات المتعددة للسؤال كمجموعة تظهر سوية. النيم وهو الاسم البرمجي للأجوبة، يجب أن يكون فريد أي غير مكرر ولا يحتوي فراغات أو أي رمز عدا الأندرسكور. الليبل لإدخال نص الإجابة. نفتح ملف الإكسل اللي أنشأناه قبل شوي، نمر على شيت التشويسز. قلنا بتكون من 3 أعمدة إلزامية. العمود الأول اسمه نيم، العمود الثاني نسميه ليبل، العمود الثالث ليست نيم. بعمود الليبل بنضع نص الجواب، بعمود النيم نقوم بإنشاء اسم برمجي لكل جواب، بالليست نيم نقوم بتوحيد الليست نيم لكل الإجابات اللي بدنا إياها تظهر سوية. شيت السيتينجز. تسمح هذه الورقة بمزيد من تخصيص النموذج. أهم الأعمدة المتواجدة في هذه الورقة الفورم تايتل، وهو العمود الذي نضع فيه عنوان النموذج المعروض للمستخدم. Default Language، توضع اسم اللغة التي سيتم إظهار الاستبيان به. نفتح ملف الإكسل اللي أنشأناه قبل شوي ومروا على صفحة السيتينجز. إن العمود الأول هو الفورم تايتل، العمود الثاني هو الديفولت لانجوج. الفورم تايتل نكتب هون عنوان الاستبيان. الديفولت لانجوج إذا كان عنا باستبياننا أكثر من لغة بنحدد اللغة اللي بدها تظهر أول ما يتم فتح الاستبيان. هيك وصلنا لنهاية الدرس الثاني من سلسلة تصميم استبيانات إكسل فورم. أخذنا بهالدرس الشكل الأساسي، وتعرفنا إنه الشكل الأساسي يتكون من 3 شيتات أساسية، هي السيرفي، التشويسز، السيتينج.